يا سلام. مرة كيكة بالنوتيلا ومرة كيكة بالبرتقال واليوم كيكة بالفريز. كل أكلة حلو عم نعملها بتطلع أطيب من ايه والله عن جد، والحمد لله انه يعني عم ناكلها بشهية. نحن مثل كيكة النوتيلا يمكن عاملينها شي 7 مرات. النوتيلا ايه، لانه على قد ما طيبة انه بالتصوير ولا خلف التصوير نحن عم نسويها عرفتوا، لانه كثير طيبة وسهلة وسلسلة، وهون عم تعاند ما شاء الله، شايفين قديش عم تعاند، يعني كثير كثير المخلوقه هون عم تعاند مع الكريمة. تمام، فللاسف انه يعني نحن لو عندنا هذيك الماكينة الخبأ كنا يعني استعملناها، بس ما عندنا للاسف. لو حطيناها بالخلاط مو اسهل؟ معلش معلش، هلا هي فيها تعب بس بالنهاية فيها شو؟ فيها لذة بشكل مو طبيعي. آخ. انا ممكن ازير شو اذا بدي اخفى، ممكن احطها هيك احضنها حضن واعمل لها هيك، عرفتي؟ بس عن جد ليكي ليكي كيف صار منظرها. توقي هلا وشوفي كيف صار الفرق. انا بتحس الفرق يعني صار في فرق هلا، عرفتي؟ بس هي لازم. بس والله ليكي جابت نتيجة، ها شفتي؟ بعد ما ضفنا نص الكاسة المي هلا فحسيت انها جابت نتيجة والله. ايه لك هي لازم اخفي على السريع لأنه لك إيه، ما بعرف لأنه خلاص هذا بتعرف شو عم رح استلم شوي عنك، خلص رح استلم شوي عننا رنيم يا جماعة وبعدين ارجع لكم. لو سمحت يعني خلاص رح استلم، رح استلم، خلاص okay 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 خلاص. okay حبايبي هلا هون المكونات عندنا صارت جاهزة تمام، واخر فقرة هي فقرة الفريز اللي هلا هون عم يتقشر ويتقطع. شايفين شايفين؟ رنيم ما في داعي على فكرة لهالدرجة كثير، انه هي بس انه يعني نكهة فريز، عرفتي؟ بس انه انا بالحالتين عم بقطع. وهون كمان في فريز بالضبط، فهي بس شرائح فريز كرمال يكونوا بقلب الخلطة اللي هي أكلة الحلا، عرفتوا؟ فسبحان الله هي الأكلة يعني حلوة، يعني بحسها طيبة وغير هيك سريعة جدا. تمام، لأنه نحن طولت معنا شوي بس لأنه هذا كان مو سائل، كان بودرة، شايفين بودرة، ونحن عاد خفقناه بإيدنا، عرفتوا؟ فأنتوا بتجيبوا طبعا كريمة الحلا السائل وليست بودرة، عرفتوا؟ وبتجيبوا بسكوت سادة بتسووه بهذا الشكل، okay؟ فبتجيبوا عندكم جيلي على الفريز، ولازم يكون عندكم كمان متاح فريز للضروري، عرفتوا؟ هلا هون رنيم عم تخلص الفريزات. يا سلام، كيكة بالفريز هالمرة ولا أروع. وإن شاء الله اليوم هيك تكونوا كمان تمتعتوا معنا بالأجواء الحلوة، أجواء المنتزه. اليوم هيك حسينا إنه بدنا نغير شوي جو، كله اتفق على هذا الشيء وطلعنا كلياتنا لبرا، عرفتوا؟ بس اليوم كان الجو حلو لك عمار. الصراحة أنا ما أنا مستغرب بشغلة وحدة، إنه يعني الساعة 12 الظهر الناس هي كلها برا، شو عم تسوي؟ ما شاء الله إنه الناس من الساعة 7 الصبح بتروح. ايه ما شاء الله الناس من الساعة 7 الصبح قاعدة بتطلع برا البيوت. عن جد؟ هيك بحبوا، بحس حاجة فريز مو؟ ايه هلا جيبيهم مبدئيا، إذا كان حاجة حاجة وما حاجة بنرجع بنزيد، عرفتي؟ عاد على حسب يعني، لنشوف. هلا الفريز صار بسم الله. جاهز. الله. هلا بقى شو بدنا نعمل؟ يا الله يا خفقناها اليوم خفق. ها بسم الله. هذا الجيلي. ايوه. طبعا هلا بنضيفه هون فوق الكريمة الطبخ. هون بنرجع شو بنعمل؟ بنخفقه كمان. شوي شوي بنخفقه بس ليمزج شوي. طبعا. وبعدين هدول حينضافوا هون، واخر شيء بينضاف الفريز. يا سلام. نجيب هيك. بسم الله ما شاء الله، شيء حلو. كريمة الطبخ زائد كريمة خفق، كريمة الخفق زائد الجيلي بالفريز، بسكوت سادة والفريز على الوش. فعنا الطريقة غير شكل. هي بسم الله. طريقة غير شكل، غير شكل يعني. طبعا طبعا طبعا. يا سلام، شايفين ما اسهلها؟ جدا سهلة ولا بدها اي شيء. شو فيني انا؟ ها؟ ما بعرف غير رنيم، ما بعرف شو بها اليوم، ما في غيرها بتطرش برا هيك يعني، بس عادي جدا عادي. ايوه ايوه بتصير بتصير. طبعا بتصير، اكيد بتصير. احذر شو سلام. هلا؟ هلا دقيقة. احذر شو الخبيصة. شو الخبيصة؟ بس ما بحسها خبيصة، لا هي لا. انت هلا بس ضيفي انا حذر شو الفريز. فكرت؟ شو؟ صراحة فكرت انه كترت انا بسكوت، بس لا طلع لا لا ممتاز هيك، ممتاز 100 100. فريز هيك بنحط. هيك اضافة برانية يعني او على الوش. يا سلام والله المنظر بيشهي. شايفين؟ ضيفي ضيفي، ايه ضيفي ضيفيهم كلهم الفريزات، رح يطلعوا فريزات عالميات ان شاء الله. بجنن. شايفين حبايبي؟ يمكن ما اظن اللي بيعرف يعملها هي الاكل الحلو، كيف كان اسمها؟ دريم ويب. دريم ويب؟ دريم ويب. ما بعرف، بس انا بعرف انه يعني كيكة صار عنا هون حلا بارد. تعال شوف المنظر، تعالي تعالي تعالي. يا سلام غير شكل. بس هذا نستناه ايمت بس ليبرد. تمام، وعاد بالعافية علينا. وعاد انتم اذا سويتوه كمان نفس الطريقة بالعافية عليكم. شلون رنيم؟ غير شكل والله. فريحته سبحان الله، الريحة لحالها بتشهي غير شكل. ريحة فراولة. كيك بالفريز. مو كيك، هو مو كيك هو ولكن حلا بارد. حلا بارد بالفريز. أي. او على طريقه يعني الجيلي نكهة الفريز. وعندنا هون بالوش شو كمان ضايفين؟ فريز. شوفوا يا جماعة الخير، هذا بدي انتم كمان تحلوه معي، لازم تحلوه معي. تمام رنيم؟ نحن بدنا نكتب حرف F بدون ما تشيلي ايدك. هذا حرف D، ها؟ okay، هون عندنا نحن حرف ال F. okay، طيب شو عملت انا؟ حرف ال A هذا. okay، هذا حرف F صح؟ تمام. بس كيف بدك تكتبي حرف F بدون ما تشيلي اصبعتك؟ بدون ما اشيل اصبعتي. بدون ما تشيلي اصبعتك ابدا، عرفتي؟ طلع على القلم. طيب شلون ممكن؟ دقيقة هيك. شو هاد؟ شو هاد حرف العين هذا بالعربي صار. دقيقة خليني اجي هيك عشان نشوف كيف رنيم رح تزبطه. والله ليكي هو كثير سهل، ها؟ ترسمي حرف F بدون ما تشيلي اصبعتك، ولازم ما ترجعي خطوط لورا، لا ابدا. ما ابدا لازم؟ ما لازم، ما لازم ابدا، لا ترجعي خطوط ولا تقربي خطوط. شلون يا ترى؟ فينا نستخدم اصبعتين؟ لا، ما هو اصلا ما بيروح باصبعتين. ما بيروح بإصبعتين. ما بيروح باصبعتين، لا هو ما بيروح باصبعتين. هي الطريقة على فكرة جدا سهلة، اللي بيعرفها الطريقة جدا جدا سهلة، عرفتي؟ يعني على سبيل المثال شوفي هذا نحن حرف ال F عندنا هون، تمام؟ بس دقيقة خلينا نكبر شوي الخط. هذا حرف ال F، تمام؟ بس.